أقوى صحن تونسي في الجمهورية كاملة. الأغلبية اتفقوا أنه موجود في ولاية أريانا، والمنافسة كانت بين زوز ولد بشبش ولطفي اللي جربناه المرة اللي فاتت وكان مريقل وقتها، إلا أنه برشا قالوا تويكا بعد ما زادت الشهرة متاعو تحت ال qualité. واليوم باش نجرب صحن تونسي عند ولد بشبش ونقول لكم يستحق اسم أقوى صحن في الجمهورية ولا لا. باهي، هذا الصحن متاعنا كيما تشوفوا. أول ملاحظة، للأسف ال comptoir مش نظيف، اما كهو انا نصدم ونجبد نصور طول للمصداقية وما نعطيش فرصة لا باش ينظم ولا ينظف. بالنسبة للصحن كان سمو 6000، الحق يستاهل، كما تشوفوا فيه كل شيء ومعبي. كانت تن حسيت منظره مش هو، وخلينا نجربه. اول حاجة ال qualité متاع الخبز باهي على الاخر، الحق بنين. التن الطعم متاعو مريقل، الخضرة كيف كيف. اقوى حاجة عجبتني في الصحن اللي هي زيت الزيتونة، باهي على الاخر، الطعم متاعو الظاهر قوي وحاجة باهية. صراحة صحن ناجح بالنسبة لي شخصيا، نعطيه.